أو تيك توك زي حدا قرم لا نيجي خنا نقراكم متى مقلنا هاي لما كأل بهالودو مالتي تحالك أم بجمعنا تنهنا أنا سعد عربي لول سعد عربي قال بك بتعمل مكر مجمرة خدان حاش هالي صرفهم زي جورو وقحت كن بهم زي بزي واسهم بزي أتغنى تنهنا بقى خني حلف لهم لا قالي النيرو كأصحي أحلفني راح يزيد نتي خامة مالتي خاونا زم أخي يصرفوا ما نمسى قدي دخم لقرص على ما نمسى ما يسياتن هنا الناس عند خمسين على بتعمق يتصرفني رخاء هذا خا لا ترجع ميرو قوت دحارة القرص على ساقد يسئل مثلني دحارة تتأجم كن الحجزش بزوجني دفترين هر أخو يوزني إن دفتر يمزقي الله أخو يلي ها أسي تادي مسيلكم ليتا تقولوا وانا قال حدا أي في الناقل ها خمس عد عرب ولا قال العلمان تنقلها هلوا العلمان بأس هلوا مخارة أيد ليه نبزح حساب هيوت حلفنا تشكيمة كانوا على حليفه تشكيمات خد قاليا إيش ده ما نم لايك شير بنعمل له حدا سمعي ناس عد عرب قال مخر 50 ما سدي إيه عد عرب كاخاتكم ليلة على تفلت ولا لكم مالتي خاوخ عمها السوسي يسترح حسب تعمل لنا أغني روك همزة تولع لخن همزة تقرا لخن منامن هذه تلو توريسو جمير ونيوسي أي تولع عيدا تلي وصحي كن زعج أسكم لسالكم دي داز قرشي ها قري من أيو دفتر حيزة دحالة تسأجي ممكن أوزن يوم استوى حيزة إياه بزي أي الحق زنبيل ما نمي حجزي وندي صارحا للعمان نم حقا زي يدليني سادن العلمان نم حقا زي لنا هنا يسدت وطئين صارحنا كنعوتينا لنا يسدت وطئين أوكي لو أخا كلهم السوشيال ميديا العزونة قرت هاليو مخري أيد اللي بقى هاوناتي تمكرو إلكم نعلم تمكرو أقرونا كاوزنا عليهم تمكرو لوصلوا إن قرت هالي يوصلوا لا يوصلوا أوكي قل حليفنا خن مخركنينا لكم أو زي عج الله أي تقوموا